وصفوه بالمسلسل النحس، حكاية مسلسل ذئاب الجبل. ذئاب الجبل ده انا كنت بقول هيخلص علينا. شايفين الطفل ده اللي هو كان ابن وردة في مسلسل ذئاب الجبل؟ للأسف ده مات أثناء تصوير المسلسل. ومش وفاة الطفل دي وبس، لا، وفاة الفنان عبد الله غيث في المسلسل، وفاة الفنان صلاح قابيل كان مشارك في المسلسل وتوفى أثناء التصوير. اوعى تفكر ان هي دي الحاجات النحس الوحيدة اللي حصلت، لا لا لا، يبقى انت كده ما تعرفش حاجة. مفيش حد شارك في المسلسل ده الا وتعور في حاجة. وهنعرف كمان في الفيديو ده ازاي المسلسل ده كان هيؤدي الى مجزرة كبيرة في محافظة قنا. تابعوا معانا الفيديو للنهاية وهتعرفوا كل التفاصيل. بداية النحس بدأت في زلزال 92 اللي كان في مصر، طبعا كلنا عارفين واغلبنا حضر الزلزال ده. بيحكي المخرج مجدي أبو عميرة في لقاء له أو في حوار مع جريدة الأهرام، بيقول إن هو كان قاعد مع مؤلف المسلسل الكاتب محمد صفاء عامر، كانوا قاعدين بيحضروا في المسلسل، كانوا موجودين في مبنى التلفزيون المصري. فجأة شعروا بالزلزال فطلعوا يجروا على السلم. حتى كان بالصدفة وقتها الفنانة فردوس عبد الحميد كانت بتصور أحد المشاهد لعمل من أعمالها في استوديو 5 بالتلفزيون المصري. بيقول كلنا كنا مفزوعين ونزلنا نجري على السلم مش فاهمين ايه اللي بيحصل، وكان السلم بيتحرك تحت رجلينا بشكل كبير جدا، وكنا كلنا مفزوعين وفي ذهول. ودي كانت أول صدمة في بداية المشروع أو في بداية المسلسل ده، مجرد التفكير بس. تاني حاجة حصلت ليلة تاني يوم تصوير، كانوا بيجهزوا الديكور بتاع المسلسل. بيقول المخرج مجدي أبو عميرة إنه وقع من على السلم فدراعه اتكسر، لكنه أصر على التصوير برضه، موقفش التصوير. دي تاني حاجة نحسة حصلت في المسلسل. وفي ثالث يوم تصوير توفي عم المخرج مجدي أبو عميرة. وفي لقاء مع الفنان فتوح أحمد كان حوار مع الدكتور عمرو الليثي، بيقول إن أثناء تصوير المسلسل توفيت عمة كاتب المسلسل المؤلف محمد صفاء عامر. حتى الطفل الصغير اللي كان بيقوم بدور ابن الفنانة سماح أنور في المسلسل وقع من ميكروباص ومات. تعالوا بقى نسمع المفاجأة ونشوف مين اللي كان هيقوم بدور علوان البكري وإيه اللي حصل معاه. أثناء تجهيز المسلسل قاموا بترشيح الفنان نبيل الحلفاوي إن هو يقوم بدور علوان البكري، لكنه اعتذر عن المشاركة في المسلسل. بعدين رشحوا الفنان صلاح قابيل على إنه يقوم بدور علوان البكري، وبالفعل صور مجموعة من المشاهد، بس كانت مشاهد قليلة جدا مش كتيرة، وللأسف توفي أثناء التصوير. فقرروا إن هم يرجعوا تاني للفنان نبيل الحلفاوي علشان يقوم بالدور، لكنه رفض مرة أخرى، لأنه كان رافض فكرة إن ابن الفنان صلاح قابيل يشوفه يعني مكان والده، كان بيجمع ما بينهم صداقة قوية، فأحرج فما قامش بتمثيل الشخصية. اللي قبل بالدور كان الفنان عبد الله غيث، وزي ما كلنا عارفين توفي أثناء تصوير المسلسل بعد ما صور عدد كبير من المشاهد. وفي الوقت ده غيروا مسار المسلسل وغيروا مسار الشخصية واختلفت تماما، محبوش ان هم يضيعوا التصوير او يرشحوا حد جديد، غيروا مسار الشخصية خالص. وهنا ظهرت الأغنية اللي استعان بيها المخرج مجدي أبو عميرة، ولابد من يوم محسوم عشان يغير بيها مسار المسلسل، وتكون الأغنية هي رسالة المسلسل. ولكن للأسف رسالة المسلسل لم ترضي أهل هوارة. يعني إيه الكلام ده؟ بالفعل في قبيلة في محافظة قنا، قبيلة هوارة، في لقاء بجريدة الحياة المصرية مع أحد أهالي قبيلة هوارة كان اسمه علي يوسف سنة 1997، بيقول إن نهاية المسلسل كانت للأسف هتؤدي إلى مجزرة كبيرة في محافظة قنا. الكاتب محمد صفاء عامر كان من نفس القبيلة، من قبيلة هوارة، ويقال إن القصة دي حقيقية.
واسباب المجزرة اللي كانت هتحصل، لان كان في قبيلة تانية اسمها قبيلة العرب غير قبيلة هوارة، والاتنين متمسكين بالعادات والتقاليد. قبيلة العرب كانت عايزة تتقدم لبنات في قبيلة هوارة للزواج، فأهلها رفضوا، فقالوا ازاي ده في واحد منكم عمل مسلسل وكان بيشجع ده وغير مسار العادات والتقاليد، وكانت هتحصل مجزرة كبيرة لولا تدخل عقلاء القبيلتين أنهت الخلاف. وكمان في تصريح للفنانة سماح أنور في برنامج صاحبة السعادة، بتقول ان المؤلف محمد صفاء عامر كان قبل كده قال لها ان المسلسل دي قصة حقيقية ومش من وحي خياله. كواليس تصوير المسلسل حكاية ال10 جنيه، تعالوا نسمعها مع بعض. حكى الفنان أحمد عبد العزيز بطل مسلسل ذئاب الجبل قصة طريفة كده كانت حصلت في الكواليس بينه وبين الفنان عبد الله غيث. بيقول انهم كانوا بيصوروا مسلسل الوعد الحق، وبعد ما خلصوا تصوير كانوا رايحين يصوروا مسلسل ذئاب الجبل. فالفنان احمد عبد العزيز بيقول للفنان عبد الله غيث انت قريت الورق بتاع المسلسل؟ قال له لا لسه. قال له طب تحب اقول لك ملخص اللي هنصوره النهارده وتديني 10 جنيه؟ طيب بلاش، تحب اقول لك ملخص المسلسل كله وتديني 15 جنيه؟ حكى له ملخص الحلقه اللي كانوا هيصوروها وفي خلال 10 دقايق، ودخلوا يصوروا. بيقول انا انبهرت جدا انه عرف يتقمص الشخصيه بس من مجرد ان انا حكيتها له في 10 دقايق. بعد التصوير قلت له على فكره انا عرفت ليه هم بيقولوا عليك شديد، بيقولوا عليك شديد لانك قدرت في 10 دقايق تتقمص الشخصيه. ربنا يرحم الفنان عبد الله غيث، كان فنان عظيم، فنان كبير. واتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، ولو عجبك الفيديو ما تبخلش علينا بالاشتراك واللايك علشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.